منعيش فترة بحياتنا ما إلها طعم الحياة، النفسية صفر، تعب وحزن، ذكريات بتوجع، بتكون لحالك عم تعاني، زعلان عالأيام الحلوة يلي راحت، خوفك من الأيام يلي جاي. كل شي حلو نتمناه يدوم، هو أول شي بيروح. هالوجع يلي تركه فيك هالشخص يخليك إنسان ضعيف، إنسان مكسور، يخليك تكره كل شي حواليك، حتى بتكره حالك. بتحكي لحالك فترة تمرق، بس ما بتسأل حالك كيف رح تمرق هالفترة تمرق، وبيكون كل شي حواليك عم يضغط على صدرك لحتى تنتهي، وينتهي كل شي حلو معك، كل شي ذكرياتك، ضحكتك، حركاتك، كل شي معك، كل شي بينتهي معك.